أهلا بكم أعزائي مشاهدي قناة أخبار عاجلة في حلقة جديدة من أخبار النادي الأهلي وكل ما يخص الكرة المصرية اليوم. يلا بينا نبدأ حلقتنا بأخبار النادي الأهلي واللي بنبارك فوزه على سونديب بطل النيجر وتأهله لدور المجموعات من بطولة دوري أبطال إفريقيا. يلا بينا على بركة الله نبدأ مع كل لقاء. بعد مباراة تسيد فيها النادي الأهلي وسط استحواذ وإهدار فرص بالجملة، الأهلي يفوز على سونديب برباعية نظيفة ويتأهل لدور المجموعات بدوري أبطال إفريقيا للمرة ال 18 في تاريخه. وليد سليمان بعد هدفه في سونديب يحتل المركز الرابع في القائمة التاريخية لهداف النادي الأهلي في البطولات الإفريقية، وكهربا يحرز أول أهدافه الأفريقية مع النادي الأهلي. موسيماني بعد المباراة: حققنا نتيجة كويسة واكتسبنا لاعبين جدد، ولكن التحدي الأكبر لينا هو فيروس كورونا اللي بيحرمنا من لاعبينا بشكل مستمر. لدينا حق مشروع في الحلم للفوز بكأس العالم للأندية زي بقية الفرق المشاركة في البطولة. هنبذل أقصى ما في وسعنا علشان نشرف أفريقيا في كأس العالم للأندية. هدفنا الفوز بالسوبر الإفريقي والمصري عشان نحقق الخماسية في موسم واحد. موسيماني: استمرار التدريبات بدون راحة والفريق هيخوض ميرانو غدا الساعة 11 صباحا استعدادا لمواجهة سيراميكا كيلوباترا في الدوري. سامي قمصان: عودة سعد سمير ومشاركة أحمد ياسر ريان كأساسي من ضمن مكاسب مباراة سونديب. إصابة طاهر محمد طاهر بشد في العضلة الخلفية خلال المباراة، وإصابة محمود وحيد بكدمة في الركبة قبل المباراة. سعد سمير سعيد بالعودة من جديد، وموسيماني يتعامل بذكاء مع اللاعبين وحريص على الحديث مع الجميع وخصوصا عناصر الخبرة في الفريق. الأهلي يؤمن موقفه من تصرفات المتمرد جيرالدو داكوستا الذي يرغب في شكوى النادي الأهلي في حال رفع اسمه من قائمة الفريق ووضعه في قائمة الانتظار. ومصدر بالأهلي يرد: جيرالدو لا يملك حق شكوى الأهلي لأن الأهلي لم يفسخ عقده، والأهلي يتحرك وفقا للوائح والقوانين والتي وضعت بند بحق الأندية في وضع لاعبين بقائمة الانتظار. الكاف يمنح الأهلي 2.5 مليون دولار أي ما يقرب من 40 مليون جنيه مصري مكافأة التتويج ببطولة دوري أبطال إفريقيا. الفيفا يخاطب الأهلي بإجراء فحوصات طبية لفيروس كورونا للاعبين المشاركين بكأس العالم للأندية. بعد ارتباط اسمه بالنادي الأهلي في الساعات الماضية، عمرو وردة: حان الوقت للعودة إلى المنزل لمساعدة بوك اليوناني، ونادي بوك يعلن رسميا ضم اللاعب حتى يونيو 2022. جونيور أجاي إيجابي كورونا واللاعب يخضع للعزل الصحي بالمنزل وحالته مستقرة ولم تظهر عليه أعراض. المصري البورسعيدي: كل ما أثير عن إرسال النادي الأهلي عرض لضم كريم العراقي ظهير أيمن الفريق غير صحيح ولم نسمع به إلا من وسائل الإعلام. مصدر باتحاد الكورة: الأهلي لم ينهي إجراءات قيد والتر بواليا واللاعب لا يزال خارج قائمة الأهلي المحلية، وليس هناك ما يمنع قيد اللاعب بعد دفع الرسوم المستحقة. مصدر بالأهلي: الأهلي ينتظر حسم مصير جيرالدو داكوستا قبل تسجيل بواليا، وهناك محاولات لحل الأزمة بشكل ودي، إلا أن اللاعب ووكيله متمسكون بالحصول على قيمة عقده بالكامل لفسخ عقده مع النادي. خماسي الأهلي ورباعي الزمالك ضمن تشكيلة الأغلى في أفريقيا حسب موقع ترانسفير ماركت العالمي لأغلى لاعبين في دوري أبطال إفريقيا من حيث القيمة التسويقية. من الأهلي: محمد الشناوي، علي معلول، أيمن أشرف، عمرو السولية، حسين الشحات. من الزمالك: محمود علاء، فرجاني ساسي، أشرف بن شرقي، مصطفى محمد. أزمة في أحد تدريبات فريق نادي الاتحاد السكندري بين حسام حسن واللاعب عمار حمدي سبب تفكير عمار في العودة للأهلي بالإضافة لرغبة موسيماني. موسيماني يبلغ لجنة التخطيط برفضه لرحيل محمد شريف عن الأهلي ورفض رحيل أي لاعب موجود في التشكيل الأساسي للفريق في الفترة القادمة. ودي كانت أهم أخبار القلعة الحمراء اليوم. نروح لأخبار الكورة المصرية. فرجاني ساسي يغادر إلى تونس بعد فشل مفاوضات الزمالك وحصوله على مستحقاته بعد تحويل 550 ألف يورو لحسابه البنكي بتونس. الخلاف مع مسؤول الزمالك ولجنة الكورة برئاسة أيمن يونس على المبلغ المالي الذي سيتقاضاه اللاعب السبب الحقيقي لرحيل فرجاني ساسي عن الزمالك. عرض الزمالك على اللاعب 1.8 مليون يورو في الموسم، بينما طالب فرجاني ساسي الحصول على 2.7 مليون يورو في الموسم الواحد. الزمالك عن غياب بن شرقي. اللاعب حصل على إذن من باتشيكو بالراحة لمدة 48 ساعة، واللاعب سافر لأحد دول الخليج لقضاء يومي الراحة مع أصدقائه هناك. الزمالك ينوي تعديل عقد الونش بعد رفض عرض أهلي جدة السعودي لضم اللاعب على سبيل الإعارة حتى نهاية الموسم مع أحقية الشراء.
عرض إيطالي وآخر بلجيكي لأحمد عيد وجلسة مرتقبة في الزمالك. بيراميدز يتأهل لدور ال 32 من بطولة الكونفدرالية الإفريقية على حساب الاتحاد الليبي. اتحاد الكورة يعاقب مهاجم بيراميدز محمود وادي بالإيقاف 8 مباريات وغرامة 100 ألف جنيه بسبب سب الحكم في مباراة الإنتاج الحربي. بيراميدز الحكم يتربص باللاعب وناديه، فاللاعب خرج إلى خارج الملعب مباشرة بعد الطرد ولم يعترض ولم يسب الحكم. فوجئنا بالظلم البين الواقع على مهاجمنا في تقرير حكم المباراة. صعوبة لحاق عبد الرحمن مجدي جناح الإسماعيلي بمباراة الرجاء المغربي في إياب نصف نهائي البطولة العربية، فاللاعب لازال يعاني من آثار التمزق العضلي الذي تعرض له. سلبية المسحة الطبية لكل لاعبي المقاولون قبل لقاء النجم الساحلي في إياب دور ال 32 من بطولة الكونفدرالية الإفريقية يوم الأربع. وفي كبرى مفاجآت البطولة الإفريقية، تونجيث السنغالي يقصي الرجاء المغربي خارج البطولة بالفوز 3-1 في ركلات الترجيح، والرجاء يتحول للمشاركة في دور المجموعات من بطولة الكونفدرالية الإفريقية. وبكده خلصت معاكم حلقتنا مشاهدينا، أتمنى تكون نالت إعجابكم. في النهاية عزيزي المشاهد، يا ريت لو عجبك الفيديو اضغط لايك، ولو كنت بتشاهدنا لأول مرة اشترك معنا في القناة وفعل خاصية الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لكم مشاهدينا متابعينا، دمتم في أمان الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.